وخلي يسمعني العالم كله، إذا دعا السيطرة على سوريا لا كل العالم راح ينشوي بنار ما يعرف شلون يطفيها. فخلي ينتبهون، حتى الدول الآن اللي موجودة هي حذرة ومتهيئة ومستعدة متخوفة من ما يحدث في سوريا. إذا هم صدق رجال ويقولون إحنا رجال خلي يوصلون، بس خلي يعبرون. إذا ما هاي الوديان والصحراء الملت بالجثث مالتهم، أنا ما أقعد على الكرسي هذا وأتعاتب قدام الشعب العراقي.